لا إله إلا الله ربنا. لا إله إلا الله خالقنا. لا إله إلا الله رازقنا. لا إله إلا الله مولانا. لا إله إلا الله أستهدي بها ربي. لا إله إلا الله أسترزق بها ربي. لا إله إلا الله أسأل بها ربي. لا إله إلا الله أستغفر بها ربي. لا إله إلا الله أستر بها عيبي. لا إله إلا الله عند شدتي. لا إله إلا الله في كربتي. لا إله إلا الله عند موتي. لا إله إلا الله في قبري. لا إله إلا الله يوم بعثي. لا إله إلا الله عند حسابي. لا إله إلا الله في ميزاني. لا إله إلا الله رب البيت العظيم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله هي حسبنا ووكيلنا في من ظلمنا وآذانا وافترى علينا وقال فينا ما ليس فينا. حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله. سيؤتينا الله من فضله. إنا إلى الله راغبون وعلى الله متوكلون. لا إله إلا الله إلهنا إلهنا وسيدنا ومولانا. ليس لنا باب إلا بابك. وليس لنا حما إلا حماك. وليس لنا رزق إلا رزقك. بك نستعين وأنت المعين. بك نستغيث وأنت المغيث. بك نستجير وأنت المجير. بك نستهدي وأنت الهادي. اللهم فاهد قلوبنا إليك وأصلح بين أيدينا إليك. اللهم اعف عنا وتجاوز عنا. اللهم اعتقنا من النار ومن عذاب النار ومن خزي النار ومن كل قول وعمل يقربنا إلى النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. اللهم إيمانا بك وتصديقا بنبيك وبكتابك وبرسولك. اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابة وبرا. وزد من زاره وعظمه وأكرمه رحمة من عندك. إلهنا إلهنا جئنا إلى بيتك